الفرق بس انه في المجتمعات دي بيبقى معروف، بيتقال ان في كاميرات مراقبه وبتبان احيانا كمان كتير مش احيانا. بالنسبه لمصر ما كانش معروف. يعني هل انتوا كنتوا عارفين انتوا ماشيين في الشارع في ميدان التحرير متصورين؟ يعني هل المصريين كانوا عارفين كده انهم بيمشوا مثلا في الحسين متصورين؟ انه في كاميرات في مناطق كتيره في مصر ومحدش يعرف عنها حاجه. في كسر الخصوصيه احتمال ربما يعني، لكن لا يعني على الاقل على الكورنيش النيل اللي تحت الشجر مفيش كاميرات يعني استمروا في امانكم يعني. انا بتكلم على الاماكن الحساسه في مصر كان فيها كاميرات كتير. من ضمنها بعد ما شفنا احداث طبعا ثوره يناير، الكاميرات اللي موجوده في متحف المصري وكاميرات غيرها في اماكن اخرى. طلبت هذه الكاميرات طبعا عشان هتفسر وتشرح وتحلل حاجات كتيره جدا من احداث القضيه ومن تفاصيلها. النهارده هم بيفضوا الاحراز اكتشفوا حاجات غريبه جدا، انه مثلا في شريط فيديو فيلم الباشا تلميذ بتاع كريم عبد العزيز، ويعني مبدعنا الجميل بلال فضل مؤلفا ساحرا ساخرا. مثلا لقوا الشرايط بتشوف احداث مصر القاهره وميدان التحرير يوم 18 فبراير و19 فبراير. كانت الثوره قامت وخلصت والموضوع يعني. فوجئوا باشياء كثيره جدا، مثلا فوجئوا انه في شريط بيقدم الهرم وابو الهول، بصور اهرامات وابو الهول. يا عم الضرب كان في ميدان التحرير، ايه اللي وداك عند نزله السمان؟ المهم، اذا احنا امام فوضى عارمه في التسجيلات دي ادت الى انه محامين اسر الشهداء احتجوا اعترضوا، عملوا بلاغات للنيابه، قالوا ان المفروض النيابه امينه على هذه الشرائط دي اتلعب فيها. هي طبعا مصر كلها اتلعب فيها عموما يعني، لكن الشرايط دي كانت اتلعب فيها واشتغل عليها مونتاج. وفضلا عن احنا طبعا عارفين انه جهاز المخابرات ابلغ النائب العام انه شرايط يوم موقعة الجمل واليوم اللي بعده تلفت، حد سجل عليه. ده غير طبعا ان في وزاره الداخليه الاسطوانات اللي سجلت حوارات وزير الداخليه مع ضباطه يوم 25 يناير يوم 28 يناير للمصادفه العجيبه برضه اتدمرت. يعني فخدوا بالكم من، عشان كده بقول لكم احنا قصاد قضيه ملتبسه جدا. ادي يا سيدي ادلتها، ادي الادله اهي. شرايط تالفه تم التسجيل عليها اكتر من مره، شرايط ملهاش علاقه باماكن الثوره ولا الاحداث، شرايط افلام كوميديه. يعني المفروض ان احنا بقى نقول ان دي الادله اللي راحت حاكم حسني مبارك بيها. يعني طبعا الاجراءات اللي خدها المحامين اجراءات مهمه وضروريه، وانسحبوا كمان من جلسه فض الاحراز وقالوا ده استخفاف بالحاضرين عن المدعين بالحقوق المدنيه عن الشهداء، وانه لا يمكن ان احنا جايين نشوف ماذا جرى في ميدان التحرير يوم موقعة الجمل، يوم 18 يوم من 25 يناير لغاية 11 فبراير، فنلاقي الشرايط بتعرض 18 و19 فبراير. بيقودنا ما جرى في المحاكمة اليوم، وهو مشهد الحقيقة بائس جدا وتعس، إلى مشادات جرت بين اللجنة المشرفة أو في اجتماعات اللجنة المشرفة على انتخابات الأطباء، وانسحاب عدد من المرشحين على